هل من الممكن أن يرفض الرئيس ترامب مغادرة البيت الأبيض بعد التصديق على نتائج الانتخابات الرئاسية وتصويت المجمع الانتخابي في 14 من ديسمبر؟ سؤال يؤرق الخبراء الدستوريين وشريحة واسعة من الأمريكيين، خاصة في ظل غياب أي نص دستوري يتناول هذه الجزئية وكيفية التعامل معها. الدستور يضع التواريخ فقط. في 20 من يناير يجب أن يتم تنصيب الرئيس الجديد، ولو لسبب ما لم يتم تنصيب بايدن بسبب عدم التصديق على نتائج الانتخابات مثلا، فعندها ستكون رئيسة مجلس النواب نانسي بيلوسي هي الرئيسة بالوكالة، وستخرج ترامب من البيت الأبيض، إلا أنني لا أعتقد أن هذا سيحدث. حملة الرئيس المنتخب جو بايدن قالت في أكثر من مناسبة إنه فيما لو رفض ترامب ترك السلطة فعندها سيعتبر معتديا على البيت الأبيض في نظر الحكومة الأمريكية، ويجب مرافقته خارجا من قبل قوات الأمن، إلا أن هذه الجدلية لا سند لها من الناحية الدستورية. على الرغم من عدم وجود نص دستوري يشير إلى إخراج الرئيس المنتهية ولايته من البيت الأبيض، لكن الدستور واضح بأنه في 20 من يناير لن يكون ذاك الشخص رئيسا للولايات المتحدة، بل شخصا مدنيا ورئيسا سابقا لا يحق له الوجود بالبيت الأبيض. الآباء المؤسسون الأمريكيون لم يتخيلوا على ما يبدو فكرة وصول رئيس إلى السلطة يضع بعد ذلك مصلحته فوق المصلحة العامة فيما يتعلق بوحدة البلاد، وهو ما يعتبره البعض مبررا لغياب النص القانوني الدستوري بهذا الخصوص. أما الدستور الأمريكي وفي تعديله 20 الذي اعتمد عام 1933 فيشير إلى أن الرئيس الأمريكي عليه أن يسلم السلطة عند الظهيرة من 20 من يناير للرئيس المنتخب ليكون الساكن الجديد للبيت الأبيض. مجدي يازجي، سكاي نيوز عربية، واشنطن.